بنتي رشيدة، رشيدة عمري شو بكي؟ رشيدة شو صار لك؟ رشيدة من بنتي، يا بنتي شو صار لك؟ شو صار لك؟ ليش تركتيني يا ماما؟ ليش تركتيني؟ ليش تركتيني؟ لك يا ما قتلي ساعة اللي تركتك لحالك، لك يا ريتني متت وما شفتك بهالمنظر يا بنتي. يا الله يا الله. ما قدرت اعمل شيء، ما قدرت اعمل شيء، ما قدرت اشوفه، ما قدرت اشوفه، ما قدرت اشوفه، ما قدرت. ما قدرت اعمل شيء، ما قدرت اعمل شيء، ما قدرت اشوفه، ما قدرت اشوفه. ما قدرت اشوفه، ما قدرت اشوفه، ما قدرت اشوفه، ما قدرت اعمل شيء. لا تاخذيني خالتي ام سعيد اذا دقيت عليكي بوقت متاخر، بس كنت عم شعل فوانيس الحاره، قام نقصتني شوية عده. لا تاكل هم ابني، تفضل. يسلم والديك. خير خالتي ام سعيد، ليش عم تبكي؟ يعني إذا كنتي عم تبكي مشان حبسة عمي أبو سعيد فلا تهكلي هم، أكيد كبارية الحارة رح يبتوا بالسيرة. إن شاء الله، توكل على الله لك ابني، توكل على الله. إن شاء الله خالتي، إن شاء الله. يلا تصبحي على خير. لك يا رب، لك شو هالمصيبة اللي اجت عليك يا ابو سعيد؟ يا ريت شنقوك، لك يا ريت ذبحوك، يا ريتك متت قبل ما تدرى باللي صار. ولي على قامتي، لك ولي على قامتي، على هالفضيحة، ولي على قامتي. ولك يا ريتني متت قبل ما اخبرك هالخبر يا ابو سعيد. يا بنتي انت ما قدرتي تبعدي عني، ما قدرتي تضربيه، ما قدرتي تدافعي عن حالك. شلون بدها تهرب منه؟ شلون بدها تضربه؟ لك ما بكفيها اللي فيها. لك على كم مرة قلت لك يا عم سعيد خديها معي، لا تتركيها لحالها بالبيت، لك كم مرة قلت لك؟ هلا هذا الحكي كله ما بفيد. قلي ابو سعيد شو بدنا نعمل؟ نحن ما لازم نسكت على هالفضيحة. شو بدك يعني؟ اطلع على الشارع قل للناس شو صار معي؟ لكان بدك يعني نسكت؟ لا ماني حاسكت. مين قال لك انا ما عندي شرف، ما عندي ناموس؟ بدي ادور عليه، بدي اعرفه، بدي اعرفه، لازم بدي اقتله بايدي، بدي اخذ تاري. يخرب بيته الهي، يخرب بيته، يخرب بيته الهي. الله لا يوفقه، لك شو ما عنده عرض. لك والله ما كنت بعرف، ما كنت بعرف. لك والله لو كنت بعرف كنت قتلت حالي، قتلت حالي وما خليته يلمسني. انت مو ذنبك لك يا بنتي، مو ذنبك، بس هالابن الحرام هذا ما قدرتي تعرفيه، يعني من شي حركة، من صوته، من شي شغلة. لك والله ما بعرف، والله ما بعرف. لك والله لو كنت شفته، لك بس لو كنت شفته كنت قتلته بيدي وما خليته يلمسني. لك الله يصطفل فيه، الله يصطفل فيه، الله لا يوجه له الخير يا رب، يا رب نشوف فيه يوم. الحق عليك يا ام سعيد، لو كنت تسمعي مني وتاخذيها معك ما كان صار اللي صار، ما كان صار، ما كان صار. يا ابو سعيد قلت لك عندي ولاده بحارة ثانية، شو عرفني انه هيك بده يصير؟ انت بتعرفي شو معنات اللي صار لك يا ام سعيد؟ بنتك عابت، لك البنت عابت يا اخي، لك يا ربي البنت عابت، لك شو نعمل بحالنا يا الله؟ شو نعمل بحالنا يا رب؟ يا لقاتي عليك يا بنتي، يا لقاتي عليك يا بنتي على حظك يا عمري انت، يا عمري انت، يا عمري انت، يا عمري. مرحبا عمي ابو سعيد. اهلين. جبت لك الخبزات معي. يسلموا دياتك. الله يسلمك. بدك شيء عمي ابو سعيد؟ الله يسلمك. يلا السلام عليكم. عمي ابو سعيد، عمي ابو سعيد، السلام عليكم. بدك شي حليب؟ لا ما بدي حليب، بدي يفتحوا قبري لاخلص من هالدنيا بس. الشر على يا جبار الخواطر يا رب. دخيلك يا ربي دخيلك، إذا ما سترت هالبنت ركبنا العار لولد ولدنا. آه والله لنموت طيب والله. قوم ابن عمي، قوم نام لك شوي، شكلك كثير تعبان ونعسان. اه يا ام سعيد، انت مفكرة وقت فوت لنام نام؟ والله ما عم نام ولا عم تغمض لي عين والله. اضرب علي انا، دموعها على خدودها، خايفة على هالبنت تموت طقيق من بعد اللي صار معها. منيحة اللي فيها عقل لهالبنت. والله اللي صار معها يا ام سعيد مو قليل، مو قليل بنوم. يخرب بيته. اخ اخ يا ام سعيد، لو اعرفه بس والله لقيت اشرب من دمه. اي والله. هالابن الحرام شافها عميا، عمل عملته وهرب. لوين بده يهرب؟ من العباد بيقدر يهرب، اما من الله لوين بده يهرب؟ لوين بده يهرب يا ام سعيد؟ الله كبير، الله كبير وما بينسى حدا. الله ينتقم منه ولا يوجه له الخير ويبعث له اولادين حرام يكسروا بخاطره مثل ما كسر بخاطرنا. امين. الله يحرق قلبه، الله يحرق قلبه مثل ما حرق قلب هالبنت.